متابعينا، معكم تسنيم، معكم آية، وإن شاء الله تكونوا بخير. اليوم الفيديو راح يكون ماما حترسم لنا رسمة على الورقتين، ورقة يعني، وبدنا نحن نرسمها بدون ما نكمل. هلا في شفنا قناة على الانستغرام، وهي كمان رفيقة عنا يعني، قالت لنا عليها. مثلا نرسم قلب، بس هو ما له قلب، انتم بدكم ترسموا، بدكم تكملوا الرسمة على انه هي ما لها قلب. ايه ايه، نرسم شيء ممنوع نحط هاي الشيء له علاقة بالقلب يعني. ايه صح. هلا يلا ارسم لكم انا، نرجع لكم. Bye. بس طبعا قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe. خليكم معنا. وهي تبعي، وهي يعني تبعي. يعني هي بدها تكون، هلا هي ما فهم الفكرة، بدها تكون نص نجمة او نص قلب، وهن بدهم يساووا او اي شيء، اي شيء، اي شيء، اي شكل ممكن يخطر ببالكم، بس ما بدكم تكملوا الشكل كله. يعني هلا هي نص نجمة، ما لازم تساووا لي اياها نجمة، هيك غلط. Okay Okay، يلا خلونا نبلش. ما بعرف نرسم. فكروا في كتير اشياء بتتساوى، في شغلة بتتساوى عن شيء هيك، عن شيء صار من كم اسبوع وعملنا عليه فيديو. طحين، طحين، طحين. Merry Christmas. بس هيك حارسم رسمة. ايه رسمة، انت ما بدك ترسمي نجمة؟ رسمة شو هي يعني؟ عن شو؟ شجرة. ما بعرف. بس هي ما اجت غير عندها. Merry Christmas. لا شو هي؟ ما بدك تكملي نجمة قلت. يمكن تحت هي مكان. يلا تسنيم بلشي. شو هي؟ شو هذا الشجرة؟ لك قال لي بدك ترسمي شيء. لحظة شوي، ما في كاميرا. طبعا انا فكرتي ما بدي لكم اياها، بس خليني حقولها. ماشي. طبعا حتكون هي جولتين، مو جولة النجمة، ما بعرف هون شو كمان هي بصوت. Okay. هلا طالع عندي. هلا اول شيء بدي ارسم هدول اللي بيحطوهم بالشجر. اعطيني محاي. طابات يعني قصدي. طا. استنى بس عندي شيء. هلا بدي هلا. هلا بدي ارسم هيك. ما بعرف تخيلت شيء، بس انا عم برسم اصلا رسمي ما حلو. فيني هي امسحها شوي؟ امسحي، فيك تساوي اللي بدك اياه. اعطيني بس هاي. هذا الخط نازع كل شيء. ما بدي اياها لا، مسحت انا بس هذا الخط. اعطيني اخضر. خلصت؟ بدي اخضر. دقيقة. انا كان براسي شيء ولا عم بيصير شيء، ما بعرف شو عم بيصير معي. اعطيني الوان. الوان؟ الوان. انزلي جيبي. اعطيني. ما معي. طبعا ليكو انا شو هاد؟ شو هذا؟ شو هاد؟ شو ده؟ المحي. طبعا انا مجرب ما اقسي كتير بالقلم حتى ما يضل الخط كتير هيك مبين. فيكم انتم هلا تجيبوا قلم ورقة، وقفوا الفيديو وممكن تشوفونا ترسموا، لا يوجد اي problem. طبعا سيلين وآية مريضين، انا يعني مرشحة، بس هدول سيلين طبعا اكثر وحدة طلع عليها شوي حرارة هيك. شو بدي اساويها؟ اعطيني محاي. شو عم يصير معك آية؟ آية بلشت التلوين بسرعة. بتروح النجمة، ما النجمة عم نمسح هاي. طبعا ما بعرف اذا مبين هلا شوي، مبين شيء ولا لا؟ ما مبين شو هو. لا. لسه؟ شو هذا؟ طب هيك أحسن. في مرة أنا وصغيرة بتجيب السيرة تقطعها. مين هيك بيحكي؟ هاي عرش أنا كتير مبسوطة. انتوا قولوا لنا شو في افكار ممكن نرسمها بالنجمة. بين شيء. أعطيني أزرق. بين رسمتي شيء. أعطيني أزرق. بين هيك. أعطيني أزرق. هاي بدها تكون حادة. بالتركي اسمها köpek balığı. لقيتيها؟ طبعا أنا قلت بالتركي حتى ما حدا يفهم، كلنا بيفهم تركي. أي شعري بس. طيب هلا بين شيء. ليكو حقلكم شيء مرة صار معنا بالمدرسة. اللي صار انه نحن اخر ايام أت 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 اخر ايام المدرسة. أعطيني الأزرق. شو هذا؟ وش ده؟ شو هذا؟ اخر ايام الألوان بينزعوا كل شيء. اخر ايام المدرسة صار في انه ممكن نجي وممكن لا. فيوم صار شو يعني بالعربي؟ الثلاثاء. الثلاثاء كان انه كله لعب، ما اجى غير 6 اشخاص. بعد انه نحن كثير انبسطنا والناس صارت تلعب معنا وهي. بعدها انه قلنا لهم تعالوا ممكن نسوي بيكنيك وهيك اشياء، يعني بيكنيك بالعربي شو؟ نزهة صح؟ بس انه نزهة. اجوا انه 8 اشخاص صرنا، في منهم انه اللي كانوا 6 ما اجوا غيرهم صاروا 8. او وقتها نص يعني صار درس لعب درس لعب، ما مو بس درس، يعني نحن حظنا كان احسن لما اجينا يوم الثلاثاء. يوم الثلاثاء يعني اللي بعد الثلاثاء كان حظ ابدا هيك الانسر معصبة انه ليش في ناس زيادة. اعطيني بقى الازرق. خذي لحالك يا غليظة، انت غليظة over. شو عم تحكي؟ عم قلد هيك. هو لازم تكون اقوى. بين شيء. شو هذا؟ بين شيء. هلا لحد الآن مو مبين، بس يعني خمنت أنا شيء بيعيش بالبحار. يا انتوا لقيتوا ولا لا؟ إذا لقيتوا وصلوا هذا الفيديو. ها ها يا يا يا. انتوا خمنتوا؟ هاي خربت كل خربتي يلا بس. لا بس لك الألوان ما ظابطين. بتعرفي تتلوني والأرقام. لا بدي ألوان خشب. ليش يعني هي اختارت اللون الغامق؟ كانت تختار لون واحد فاتح. طبعا أنا رح أخلص. أنا لسه ما خلصت الرسم لحتى بلشت التلوين. هلا ليكي بدي أسألك سؤال، هلا عن جد هون بيكون في شيء لإله؟ وين؟ للي خمنتيه. لا ما بيكون له شيء؟ ليش أنا لما تجري هذا؟ يمكن هذا مخرب وهلا تفهمي. ماما أعطتكم هند. أعطيني محاي. خديها لحالك، عندك ايدين ورجلين وتم وانف. أعطيني إياها. شو هاد؟ لا لا لا. شو هاد؟ رجعي ارسمي لها اياها تبلش من اول وجديد. ما بصير هيك بالجولة الثانية، ماما لازم تحطي لها وقت. يعني 5 دقايق بتكفيني. 5 دقايق؟ 6 10. أنفه شلون بيكون؟ ما أنفه كله مع يعني مع جسمه موصول. يعني هيك من ايه مزبوط عيونه هيك، ايه ايه مزبوط. أضبطيستا. اسنانه من هون ما لهم حادين، بس من هون حادين صح؟ صح. اوف رسمة بتقرف. يا شايفين على هسه. طلع سبونج بوب هاي. فرجيني وش ده؟ ساعة أمك. هون لانه نحن عم نرسم التركيز ابدا ما يا بدنا نركز هون يا بدنا نركز هون ما عم باتيستا. مثل ال vampire طلع. ليكم. يلا خلصوها. بدي اخذ بعد. انا اجيت خلصتها بس طيب. اظن الاسنان خرب كل شيء. اعطيني القلم، اعطيني ماما. هلا فينا هون نحط نجمة؟ هلا فيك تحطي هون نجمة؟ حطي. تزعل قلم. طبعا انا تلوينها ورسمها احلى من هيك، حتى في رسمة راسمتها كتير حلوة بس ما ملونتها، ما بعرف هون لا ما بعرف ليش. لانه الالوان ما حلوة، ما الوان. طب ليش الرسمة ما حلوة؟ انا ما بسمح. عن جد كتير بتقرف، ما فيها شيء. يعني انت رسمك مو احلى؟ ايه احلى. لا ليكو هي هي النتيجة النهائية. لونها بالفاتح. رسمتك اساس احلى. إيه احلى منك حتى. إيه. ازرق فاتح لونه. رسمتك مكان الزبالة. ليش هيك عم تحكي؟ عادي عن جد ليش اكذب يعني؟ بشعة كتير. طب هي عم تحكي عن رسمتها انها مو حلوة؟ دي كان هي حتجذب الناس انه تقولوا انه رسمتها كمان ما حلوة. اذا هي رأيها انه ما حلوة كلهم حيقولوا انها ما حلوة. ما انت كنتي عم تقولي رسمتك ما حلوة؟ ايه انا بقول على الالوان. انا بحاول اقلد هديك الشجرة بتركيا. هلا هي تشبهها. اي انا خربتيها. شو هذا؟ مخلص. باينة رسمتي صارت صح؟ حتى زينت لكم اياها حتى تفهموها منيح. بس بساوي هيك وهيك مثل العصافير. هلا هدول اللي عم ساويها. هلا نحن خلصنا وآية حتفرجيكم اول. هون في شجرة. شجرة. هون أساس في هدايا. أساس في هدايا. في نجوم. في نجوم. هاي هي. يلا تسلم. واستنوا، بدل ما نساوي العصافير فوق سويتهم تحت. ورسمتي هي هاي. حاعطيكم 3 ثواني تحسبوا. 1 2 3. قرش قرش، بس ما بعرف كثير انا ملامحه، فهذا طلع معي. شو هذا؟ والبحر من هون هيك، وهون على اساس الشاطئ صح هيك اسمه، هدول شجرات النخيل. صح. خلينا اياهم هلا، حطيها على هيك. بس لا تقيموا هدول العصافير اللي هون. يلا اظن رح يحملوا تبع الصيف. هلا الرسمة الثانية. هاي نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe. خليكم معنا. خليكم معنا. اصلا الفيديو باوله ما كان هيك، كان على الاساس آية الذكية كانت قلبني بقلب انه هي بدها تتغلط. انا فهمت الموضوع انه راحت هونيك وصارت توشوش هيك، انا رحت قلبت تتغلط. شو قلبيته؟ آية هيك الواحد، انا قلت لك احكي هذا انه مقلب المياعة، تقومي بتصيري بتحكي كانك بالعة لقمة بتمك. اعطيني المحل، هيك الواحد بيحكي. اذا الواحد بده يكون مايع هيك بيقول. طب انا شو كان لازم اقول؟ إليا شو كان لازم تقول؟ طبعا هذا هو نهاية. لا مو لهالدرجة كمان، مو لهالدرجة. لكن شو كان بدي اقول؟ اعطينا المحاية. هلا. المهم خلص. آية عندها عادة مستحيل تقدر انه تحمل شغلة. قالت لماما انه اعطيني ثانية شوي، المحارم حاطه ورا هيك اخذتها. انا كمان انا عملت هيك، انا بفهم في مع بتحسي هي، انا كنت مفكرة هي هيك، بس مايا بعدين لما راحت لهونيك لا مزبوط. بين انه هي مزبوط، مع انه انا نبهتك قلت لك لا تبيني هيك، انت مصرة انك تجي تساليني. بدي افهم شو انا قلت لك قبل ما ابلش شو بدك تقولي. شو؟ قلت لك شلون بتحكي. عم بعمل هيك. انت صرتي بدل ما بدك تحكي بطريقة انه هدول البنات اللي هيك كثير مايعين، انت صرتي كانه واحد هيك علقان شي بحلقة وعم يحكي. طبعا جاب مين احلى؟ لا كمان صرتي تحكي بغير لهجه. سامعتي فرنسي. مين احلى؟ رجعنا لنفس الموضوع، الاثنين حلوين. انا تبعي احلى. لا مو احلى، لا لا ما لا احلى، الاثنين حلوين. اصلا شوفي الفن، هي عامله انه هيك جاي الاضاءة من هون، وانتي فن انه هذا القرش عم ينط من البحر. اثنين جميلين. حطوا لايكات واكتبوا بال comments مين احلى. لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe. Bye.